نعود ونلتقي أصدقائي. أرجو أن تكونوا في صحة جيدة وأن يكون عملكم يتطور لتصلوا إلى مستوى مميز من البرمجة. We will come back and meet again, my friends. I hope that you are in good health and that your work develops to reach a distinguished level of programming. 673 تنسيق بين التواريخ. 674 البحث والتنسيق لأي نص موجود بالجدول. 672 إظهار بجوار الرقم. 679 تحويل الأرقام من إنجليزي إلى عربي. 691 تنسيق رقم بإضافة صفر بعد الرقم. 673 date formatting. 674 search and format any text in the table. 678 show plus next to the number. 679 convert numbers from English to Arabic. 691 number formatting by adding a zero after the number. مرحبا بكم أصدقائي، نلتقي من جديد مع معلومة خاصة بتنسيق الجدول الذي يحتوي على تواريخ. لنفترض لدينا هذا الجدول، نلاحظ الفرق بين 3 أسطر الأولى و3 أسطر الثانية، والثالثة هي الخط الأحمر. هذا لم يقم به المستخدم، بل نحن أنشأناه عن طريق تنسيق الموجود في الإكسل. لنتابع مع بعض الملف التنفيذي الذي تم وضع فيه هذه العلاقة. الآن نلاحظ مع بعض هذا هو الجدول. إذا تم تحديد الجدول وطلب التنسيق الشرطي والدخول إلى التنسيقات وتحرير قاعدة بيانات، نلاحظ أنه تم وضع شرط إذا أي 2 لا تساوي أي 3، أي لا يساوي الصف الثاني له، فإذا نغير من التنسيقات أن يأخذ الحد السفلي لونا أحمر. إنها من الدروس المهمة التي أحببت أن يكون لها فقرة خاصة لكي يتم البحث عنها وتسهيل لعملية الدروس للمستخدم المستجد. أرحب بكم أيها الأصدقاء في معلومة جديدة لليوم، على أن تكون مفيدة لكم وتطور عملكم في الإكسل. معلومتنا اليوم هو جدول بسيط يحتوي على أسماء العمال. هذا الجدول. العمود الثاني نعطيه الصف الموجود فيه أو القسم الموجود فيه، ثم العمر على حسب أن هذا الجدول هو للطلاب وليس للعمال. وهنا التصنيف أو التمييز، أننا لدينا الطالب الأول جيد، الطالب الثاني وسط، مميز. الهدف من هذا البرنامج أننا عندما نضع هنا نص معين خاص بالعمود الأول أو الثاني أو الثالث أو الرابع، يتم تلوين الصف أو السطور بالشواطئ، أي أن الأسماء هي لا يوجد فيها. أما عندما نضع كلمة كود، نلاحظ نضع رقم 18، فإذا هذا الجدول المفهوم تم تصميمه عن طريق هذه الدالة البسيطة التي تشرح الإف فيها. سوف لا نتطرق للإف، سوف نشرح السيرش. إنها تبحث عن النص الموجود في C2. C2 هذه هي الطريقة التي يكتب فيها المستخدم طلبه. لا
ولكن المحتوى يكون دمج ما موجود في A5 والB5 والC5 والD5 مع استدراجها إلى الصفوف التالية. فإذا نلاحظ أن إشارة الذرة موجودة فقط في بداية الA، فإذا لا يوجد إشارة ذرة بين الA وال5، فإذا لم نثبت الخلية، لأن هذه العلاقة تم وضعها في التنسيق الشرطي. نلاحظ هنا هذا التنسيق الشرطي عندما نضع له تلوين معين وتتوافق ما تم تسجيله في الC2 مع أي محتوى من محتويات الخلايا الأخرى، يتلون الجدول بكامله الذي يحتوي على الأرقام. لننتقل مثل ما تعودنا إلى ملف تجريبي نجرب فيه ما كتب. لاحظ أن هنا إذا تم تجاوزا نقل تصنيف الجزء إلى هذا المجال، وهنا تم وضع الجزء، فإذا حصلنا على 3 أعمدة. عندما نضع N نلاحظ تم التلوين الكل، أما عندما نضع N1 ثم نضع تم تسجيلها في السورية في الخطأ. عندما نضع N1 لاحظ تم التلوين N4، وعندما نضع البي في 1 تكفي. فإذا إنها من العلاقات المهمة والجدول المميز. لنطلع على التنسيق الشرطي ونرى محتوياته، إنه يحتوي على العلاقة التي ذكرناها سابقا وعلى التنسيق الذي تم وضعه. نعود ونلتقي أصدقائنا كل يوم بمعلومة جديدة. اليوم سوف نتعلم كيف نضيف إشارة الزائد جوار العلاقة الرياضية التي أعطت ناتج طرح 350 من 250. هذا جدول بسيط لمبيعات شهر شباط وشهر آذار. نريد أن نعرف الفرق. نلاحظ أن ناقص 90 بالعلاقة الرياضية مباشرة يظهر إشارة السالب، أما إشارة الموجب يجب أن نضع هذه الرموز في التنسيق الخلايا وخاصة في المخصص. عندما نضعها نحصل على إشارة الزائد، وأوتوماتيكيا يجب أن يكون لها إشارة ناقص. فإذا الرمز هو زائد 0 فاصلة منقوطة ناقص 0. مهمة هذه الخاصية ومميزة. الذي يعمل بالإكسل ينتبه أن كيف حدث هذا الرمز. لنأخذ الملف التجريبي ونحدد. نستطيع مثلا أن نغير ونلاحظ أن الأرقام تعمل، الدالة صحيحة وهي علاقة رياضية بسيطة. إذا اخترنا تنسيق الخلايا نلاحظ أنها ذهبت إلى المخصص والموجود هو زائد 0.0 ناقص 0. هذا الدرس أيضا من الدروس المميزة، أرجو أن تستفيدوا منها في أعمالكم في البرنامج. نلتقي من جديد أصدقائي في معلومة جديدة خاصة بتحويل الأرقام من الإنجليزي إلى العربي. معكم الاختصاصي في برنامج إكسل جورج كاسبرسون.
أرحب بكم وننتقل مباشرة إلى هذا الجدول. نلاحظ هذا الجدول يحتوي على أرقام بالإنجليزي إنها نفسها نسخة عنها تم تحويلها إلى العربي. يوجد طريقتين. الطريقة الأولى هي التنسيق الخلايا عندما نغير من هذا السهم الخيار الذي يكون من اليمين إلى اليسار، فإذا نحصل على قلب للأرقام من الإنجليزي إلى العربي. والطريقة الثانية هي عندما نختص بتنسيق الرقم إلى الخاص ووضع هذه الرموز إما مع رقمين قبل الفاصلة أو بدون أرقام قبل الفاصلة، نحصل على الأرقام بالعربي. نذهب إلى الملف التجريبي ونلاحظ التغيرات التي سنلاحظها. هذا هو الملف. عندما نضع هنا من تنسيق الخلايا نختار المخصص، نلاحظ هذا المخصص تم وضع هذا الرمز إنه يحول الأرقام من الإنجليزي إلى العربي، إما أن نضع صفرين قبل فاصلة أو لا نضع. والطريقة الثانية هي في الباب الثاني عندما نختار من اليمين إلى اليسار يتم قلب الأرقام من الإنجليزي إلى العربي. هذه المعلومة مهمة ومفيدة لقسم كبير من مستخدمي الإكسل. أرجو أن تستفيدوا منها. نلتقي غدا في معلومة جديدة إن شاء الله. يوم جديد نلتقي فيه مع معلومة جديدة أيضا خاصة بتنسيق الرقم. في كثير من الأحيان لدينا رقم معين نريد أن يكون له الكود الدولي لنفرض أو رموز معينة كباركود أو رقم موبايل. فإذا هذه الدالة البسيطة وهذا التنسيق البسيط هو الذي يحل الموضوع. أننا إذا كتبنا الرقم في العمود A وعاودنا وكتبنا الدالة في عمود B التي هي مرتبطة مع عمود A نحصل على ما نريد. لنأخذ الملف التجريبي. نلاحظ أننا هنا سجلنا إذا تم اختصار الصفر، نلاحظ أننا حصلنا على الصفر واحد. الدالة بسيطة جدا. أرجو أن تكونوا قد استفدتم من هذه الميزة. أحببت أن يكون لها درس خاص لعملية البحث عن مستقبل ضمن قوائم التشغيل التي تتحدث عن الدالات وعن التنسيقات. سعدت بلقائكم اليوم أصدقائي. نلتقي في الأسبوع القادم مع معلومات جديدة خاصة بتنسيقات برنامج الإكسل. إلى اللقاء. Nice to meet you today, my friends. We will meet next week with new information about Excel formats. Goodbye.